تحية من العريس احمد البجاري، يحيي بها كل العشائر، كل الموجودين، كل السهرانين، العمام والخوال والاصدقاء والجيران. الله محيي الجميع من الكبير للصغير حتى النايم بالسرير. الله محييكم، وكل خطوة هلا، كل خطوة هلا على السادة البقار. الله حيهم. ها صار والله يابا، هاي احلى تحية بال$100. اول شايب امريكي ينزل على الغابات ومتوجه دا يسبح بنهر دجله، ابن ابو سجاد. كل الحاضرين، كل الحضور، الشيخ ابو قيصر، الشيخ ابو قيصر، الشيخ ابو قيصر، يعني الدوار، يعني الدوار جميعا، السادة البقاره يابا، المحمد البقاره شلع قلع، وهذا بثاني $100. يا ربك اليوم السادة البقاره يابا قامت الجيامه، السادة البقاره نزلوا بالغابات يا ولد. الشيخ سيف، يعني خضير، خضير بيت خضير على الراس، بيت احمد رمضان، بيت احمد رمضان التايه، كل السهرانين، كل الحضور. صار يعني، وهذا ثالث $100 يا ولد. يعني السادة البقاره اليوم سد السايدين قرقور، ولا ابويا قرقور سد السايدين اخوي. طبوا السادة البقاره اليوم على الغابات، كل الحاضرين وبالثالث $100. بيت رمضان العلي، الغيمة الثجيله بيت رمضان العلي، يعني حمادي وسيف، الشيخ احمد والنعم، كل الموجودين. امن ابو سجاد يحيي كل الموجودين، كل الحضور، كل السهرانين. جماعة المرور انقذوني اسعفوني اني مضرور، ما عندي جازة، كل ما هذا يرحم والديكم. احمد خلف، احمد خلف، الشلة شلع قلع، كل الحاضرين وبال$300 من ابو سجاد يحيي كل الحضور. اكيد مردودة اسرع من الهون والبارودة وابد ما تبات. قوم حسين العباو، قوم احمد رمضان خضير التايه وعراس، قوم يا سعيد، قوم يا سعيد، ابو رياض، الله حي ابو رياض. الحاضرين، الحاضرين وبال$100 والنعم والله والسبعة انعام. ثاني $100 محروقة. السادة البقاره يابا، الشيخ جمعه ايوه. خالش قصدك يا خاله، حكيك خوافني، فدوى آية نوصفها او تقول لي وصوفني. خالش قصدك يا خاله، حكيك خوافني، فدوى آية يا ابو رحمه ولم انت وصوفني. هاي عماد ابو رحمه، اعناد، اعناد يا ابو عناد، لعيون ابو رحمه الغالي ويستاهل والله. الشبوري ابو وطان الغالي، حمود العزاوي، حمود العزاوي، المياح، المياح، وكل واحد قاعد ومرتاح. السداح، السداح، السعيد، الابراهيم، البقار اللي بسوريا وبالعراق والنعم والله. العيون، الرواشد، اجبور، البو حمدان، العنزة، الحضور جميعا بدون استثناء، وعلى الراس وكل الهلا بيهم. اي والله. ها ايوه. يلا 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 يلا، وافهم قصدي وارجوك لا تبجيني، الداخل على عرضك انت لا تجيني. هاي من ابو سجاد لعيون الشيخ حسين المحمد، الشيخ حسين المحمد وعلى الراس من ابو سجاد، الله حيوه. يلا وين الشباب؟ يلا اخوتي، يلا مشاركة يا شباب لعيون العريس. احلى قوم الحمد، قوم الحمد، قوم العلي، قوم العلي على الراس. قالوا فهم قصدي وارجوك لا تبجيني، الداخل على عرضك انت لا تجيني. النوم وضيعت على ايامي واحلى سنيني، ضيعت على ايامي واحلى سنيني، ومع الاسف تنكر عشرتنا يا فلان. كل الهلا بالنور جون زعلان، قلبة النور الصوبة وشوف الدخان. ادعس.